السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كراكم دايرين مشاهدين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية. كراكم دايرين مزيانين؟ نبداو على بركة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الاجمعين. كما كتشوفوا اليوم جيت نشارك معكم الغديوه ديالي. هنا عندي كمية من بيبي غادي نديرو مع الخضيره. بغيت نقول لكم سمحوا لي على الصوت ديالي، شوية كنت عيانه، هادشي علاش ما بغيتش نغبر عليكم بزاف. سمحوا لي الا كنت غبرت عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتقبلوا عليه. هنا كما كتشوفوا الخضيره ديالي اللي نقيتها ومصوباها. هنا عندي اللفت، القرعة، خيزو، عندي البصله، البطاطا، المطيشه. المهم هذه هي الخضيره ديالي اللي غادي نديرها في الطواجن. راه ندير الطواجن بالخضيره. كما كتشوفوا انا راني نقيت الخضرة ديالنا وقديتها مع القزبر والمعدنوس. كنتمنى تقبلوا عليا. غادي نبدا دابا كما غادي تشوفوا معايا. هنا كما كتشوفوا قطعت البصيله، درتها مع اللحيمه اللي عندنا في الطويجين، وزدت عليها شوية ديال المطيشه، واحد حبه ديال المطيشه عفوا، وشوية القزبر والمعدنوس، الثومه. غادي نبدا ندير دابا في العطريه. تبارك الله راه كلشي كيعرف يدير طويجين، ديروه بالشكل اللي بغيتو. تبارك الله ما شاء الله كلشي حادق، الله يعطيكم الصحة. غير كنشاركو معكم وصافي داكشي اللي كنديرو. كنتمنى تقبلوا عليا وصافي هادشي اللي كاين. هنا كما غادي تشوفوا غادي نبدا ندير العطريه دابا. درت شوية الزيت رومي او بلديه، هنا درت شوية الملح، كما كتشوفوا درت هنا العطريه ديالي اللي هي عبارة على شوية سكينجبير، البزار، التحميره ولا البابريكا، الخرقوم، شوية تاع قزبر يابس اللي كندخلو انا في جميع كاع الحوايج اللي كنطيب كندير فيه القزبر يابس لانه صحي. كما شفتوا درت الخرقوم، بطبيعة الحال الملحة. المهم العطريه اللي نتوما اللي كنطيبوا بها وصافي هادشي اللي كاين. هذا هنا سكينجبير. غادي نحرك ونخلي هاد البصيله تقلى لنا واحد شوية وصافي. من حد ما نوجدوا الخضيره. بالنسبة للخضره غادي ندير لها شوية ديال العطريه باش ما تبقاش لنا بيضة، وعلى حسب كل واحد وكيفاش كيعجب له يدير الطاجين، يعني على حسب كل واحد والرغبة ديالو. انا زدت واحد شوية ديال الماء سخون. كما كتعرفوا الطاجين ما نزيدولوش الماء بارد لانه كيطرطق، كنحاولوا نزيدو الا بغينا نزيدو الماء نزيدو شوية تاع الماء سخون باش ديك العطريه ما كتلصقناش. وغادي نخليو الطاجين ديالنا يتقلى واحد شوية وندوزو نعطروا الخضيره ونبداو نستفوها. كما كتشوفوا نخليوه يغلى كما قلت لكم. غادي نشرملو الخضرة. هذه الخضيره ديالنا درت لها شوية العطريه، العطريه اللي درت في الطاجين راني درتو فيها مع شوية الماء. ايوا كما كتشوفوا غنستف على هاد الطريقة الطاجين ديالنا بهاد الطريقة. المهم استيفه تاع الخضرة كما بغيتو. تبارك الله ما شاء الله النساء كيتفننوا، النساء والرجال، ماشي تاع غير النساء، حتى الرجال كيطيبوا حتى هما تبارك الله كلشي تيعرف ما شاء الله كلشي حنا غير كنشاركو كما قلت لكم، تقبلوا علينا وصافي هادشي اللي كاين. غندير الخضيره بهاد الطريقة. والطاجين كيجي بنين بزاف، الخضيره كتجي فيه بنينه الصراحة. اكثر هي ملي كنشرملوها هكا شوية، ملي كنكونوا دايرين بهذا الشكل الخضرة ما كيوصلهاش ديك المريقه وكتبقى لنا بيضاء. وكاين اللي ما كيبغيش بحال هكاك، ولكن ملي كنشرملوها كتجي زوينة، كتجي منسمه بالعطريه. غادي نكمل الكمية ديال الخضرة اللي عندي. كنتمنى تقبلوا عليا، وكنتمنى يا ربي اللي ما مشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد، والبارطاج الا كان ممكن فضلا وليس امرا. شكرا بزاف للمشاهدة ديالكم، شكرا بزاف على الوقت اللي كتعطيوه لينا، كنشكركم من كل القلب ديالي، كنتمنى لكم التوفيق. اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي الله يوفق كل واحد، وكل واحد اللي كيتمنى شي حاجة الله يعاونو والله يحققها له. انا واحد الفلفله درت فلفله حلوة قطعتها حتى هي وغادي نستفها، يعني باش كدير لينا مناظر وصافي، هادشي اللي كاين. حتى هي كتجي زوينة في الصراحة. الا عندنا فلفله صفراء او لا حمراء حتى هي كتعطي الوان زوينة. يمكن لينا نديرو الزيتون، المهم كيبقى كل واحد والامكانيات اللي عنده في الدار يديرهم، داكشي اللي موجود وصافي. وكنبغي نرحب بالناس الجدد اللي دخلوا عندي، مرحبا بهم الف مرحبا، وكنشكرهم بزاف، وكنشكر المشاهدين كاملين على المشاهدة ديالهم وعلى الوقت اللي كيعطيوه ليا، شكرا لهم بزاف بزاف بزاف، وغنبقى ديما نشكركم. كما كتشوفوا الطويجين ديالنا هو طاب، الريحة اللي عطيها زوينة في الصراحة، كنتمنى تقبلوا عليا. هذا هو الطويجين ديالنا، وما كياخدش الوقت بزاف، راه تبارك الله في ساعة طيب. والطاجين كيجي في الحقيقة زوين بزاف ملي كيدار على المجمر، ولكن حتى على البوطه ملي كنقصولو تيجي معلك وتيجي زوين وبنين. كنتمنى هذا الطبق ديال هذا النهار يكون نال الاعجاب ديالكم، وغادي نعاود نقولها شكرا لكم بزاف على المشاهدة ديالكم، شكرا لكم بزاف على الوقت اللي كتعطيوه ليا. كنتمنى الشفاء لكل مريض يا ربي، لان هذا الوقت على حسب الجو داكشي الانسان كيكون مريض. المهم الله يشافي كل واحد فين ما كان، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في حياتكم. وكنبغي نقول لكم ما تنسونيش بال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وال partage مع الاحباب والاصحاب، فضلا وليس امرا. وكان هذا هو الطويجين ديالي ديال هذا النهار، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. في الحقيقة جا بنين وبالصحه والراحة، وكنتمنى يا ربي كما قلت لكم كنتمنى لكم التوفيق والنجاح في حياتكم ولوليداتكم. وسمحوا لي هذا النهار وصافي، راني شوية عيانه، هادشي علاش راني وباش نغبر عليكم بزاف وصافي، هادشي اللي كاين. وكما قلت لكم كان هذا هو الطبق ديال هذا النهار، كنتمنى كما قلت لكم يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، والى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.